ملايين اعتنت لابن الزكية من كل صوب الأرض الغابرية، ملايين اعتنت لابن الزكية من كل صوب الأرض الغابرية، آلاف وملايين كلها اعتنت لحسين من كل صوب الأرض الغابرية. على الأعادي شقد ثقيلة وصعبة أيام الزيارة، واقسى يومي واقسى حالي ومن تشاهد هالغيارة، تعنت تزور ابو اليمه للعشق رهن الإشارة، منهج أمية المعترض كل انتقادات ورفض، عن غيظ وحقاد وبغض ناتج الباطل خسارة. زيارة اقرار من بيت الهداية، زيارة اقرار من بيت الهداية، لا عن بد على رغبة وهواية، زيارة اقرار من بيت الهداية، لا عن بد على رغبة وهواية، وعن هاي المضامين كلها اعتنت لحسين من كل صوب الأرض الغابرية. منها حب حسين لما نبتغي لله الوسيلة، أقوال عن آل الهداية توضح الحق وسبيله، إعدانا ظلت بس تحاول أبد ما نفعت الحيلة، هذه أساليب الغدر ثغرة تدور كل كتور، زلات خاطر تنشر لعبة مكشوفة وهزيلة، كل صورة وشكل وبكل عبارة رادوا تنمنع هاي الزيارة، كل صورة وشكل وبكل عبارة رادوا تنمنع هاي الزيارة، زيارة نصرة الدين كلها اعتنت لحسين من كل صوب الأرض الغاضرية، رعب بقلوب الأعادي زيارتك خلته بحيرة، التزم لا تخل بيها غاية الحاقد خطيرة، لا تخلي العادي تنال من هاي الشعيرة، تجدد دعي وابن الدعي خلي يدعي ما يدعي، ما دام عن فكر ووعي مكللة هاي المسيرة، شما مرت نوايب مو قليلة غير حسين ما عدنا وسيلة، شما مرت نوايب مو قليلة غير حسين ما عدنا وسيلة، جموع بشوق ماشيين كلها اعتنت لحسين من كل صوب الأرض الغاضرية، خلها تزهي يا موالي تحير الظالم صفاته، والتزم وقت الزيارة وحافظ عليها صلاتك، بصدر ابو السجاد طعنه، لو فرض من عدها فاتك. وعالمهم قدم لهم يا المنتهج درب القيم، درب الذي ما بي ندم، درب ابو اليمه نجاتك، درب حسين معروف النهاية، كرامة وجنة من أول بداية، درب حسين معروف النهاية، كرامة وجنة من أول بداية، وتلقاها المحبين كلها اعتنت لحسين، من كل صوب الأرض الغاضرية. افهم واعرف الغاية يلتحب نصرة الهادي، كون لا تجهل المعنى ولا تصير بغير وادي، وخلي نهجك بالزيارة شوكة بعيون الأعادي. حسين قرآن الفجير يم السعادة والأجر، باكر إذا صار الحشر هلا بزوار ينادي، يا ردت الفرج يوم القيامة يم حسين تلقى السلامة، يا ردت الفرج يوم القيامة يا ام حسين تلقى السلامة، لأن تكسب الدارين كلها اعتنت لحسين، من كل صوب الأرض الغاضرية. للمبدع خادم أهل البيت الأستاذ حسن العيب الحريشاوي.